لو بتحاولي تخسي ووزنك ما بينزلش، فالنهارده أنا جاية أقولك على أشهر 8 أسباب لثبات الوزن وإزاي تحلي كل مشكلة منهم. هلو هلو، أنا آية بلال ويلا بينا نبتدي في أشهر أسباب ثبات الوزن. أول سبب هو مقاومة الأنسولين. مقاومة الأنسولين دي عبارة عن حالة بتحصل لما خلايا الجسم تبقى أقل استجابة لهرمون الأنسولين. هرمون الأنسولين ده عبارة عن هرمون بيفرز من البنكرياس، ووظيفته هي إن هو يحافظ على مستوى السكر في الدم طبيعي، وده بيبقى عن طريق إن هو بيسمح للسكر ده إن هو يدخل الخلايا علشان تستخدمه كمصدر للطاقة. طيب لما الخلايا بتبقى مقاومة للأنسولين ده بيخلي البنكرياس ينتج أنسولين أكتر علشان يحافظ على مستوى السكر في الدم. طيب لما الخلايا بتبقى مقاومة للأنسولين ده بيخلي البنكرياس يفضل ينتج أنسولين أكتر علشان يحافظ على مستوى السكر في الدم إن هو يفضل طبيعي. يبقى كده عندنا البنكرياس عمال بينتج في أنسولين، والأنسولين ده مش بيدخل الخلايا لأن الخلايا مقاومة للأنسولين، فده مع مرور الوقت بيرفع نسبة الأنسولين والسكر في الدم. الحل هنا إنك تمشي على نظام غذائي بيحل مشكلة مقاومة الأنسولين، وأحسن نظام غذائي للمشكلة دي هو الصيام المتقطع مع تقليل نسبة النشويات والسكريات. وتاني سبب هو إنك بتجربي أنواع دايت كتيرة جدا في فترة قليلة قوي. إنك تفضلي تغيري كل شوية في نوع دايت ده بيخلي جسمك متلخبط جدا ومش لاحق يتعود على نظام واحد علشان تشوفي منه نتيجة. فانت هنا محتاجة ان انت تلتزمي بنظام واحد لفترة كويسة تبقى كافية ان جسمك يتعود عليها، واول ما جسمك يبتدي يتعود انت هتبدأي تحسي بفرق. وتالت سبب هو وجود مشاكل في الغدة الدرقية. لو في اي حد عنده خمول في الغدة الدرقية ده بيقلل الحرق بتاع الجسم، وبيزود احتباس السوائل في الجسم، وبيزود من الشهية، وبالتالي ده هيزود من تخزين الدهون في الجسم، وهيبقى من أقوى الأسباب اللي بتخلي وزنك ما ينزلش بسهولة. وعلشان المشكلة دي تتحل هتحتاجي إن انتي تعملي تحاليل للغدة وتتابعي مع دكتور علشان يشوف لو عندك أي مشكلة في الغدة ويكتبلك العلاج المناسب ليها. ورابع سبب هو اضطراب الهرمونات، ودي برضو بيبقى حلها إن احنا نعمل التحاليل المناسبة للهرمونات ونتابع مع دكتور علشان يحدد لنا العلاج المناسب لحالتنا. وخامس سبب هو الأكل العاطفي. ناس كتير قوي أول ما بتتضايق بتروح للأكل على طول، وبيبقى الحل عندها إن هي تطلع همها والضغط بتاعها ده في الأكل. الأكل العاطفي ده موضوع كبير قوي هتكلم معاكم عنه بالتفصيل في فيديوهات جاية كتير، بس بالمختصر دلوقتي الحل هنا إننا نتعرف على مشاعرنا أكتر اللي بتأثر على أكلنا، ونحاول إن احنا نلاقي طرق بديلة نتصرف فيها مع الزعل والضغط اللي احنا بنواجهه، بعيدا تماما عن ان احنا ناكل في الاوقات دي. وسادس سبب هو انك تبقي بتبني عضلات. لو انت بتتمرني مع النظام الغذائي بتاعك انت ممكن تلاحظي ان وزنك ثابت، رغم ان انت ملاحظة ان شكل جسمك ومقاساتك بيتغيروا. الفكرة هنا بتبقى ان الدهون في الجسم بتقل والعضلات بتزيد، فعلشان كده انت لاقية ان وزنك ثابت ومش شايفة اي تغيير في الوزن. بس هنا ثبات الوزن ما فيهوش أي مشكلة خالص، لأن أنتِ كده ماشية على الطريق الصح، لأن دايمًا بيبقى هدفنا إن إحنا نقلل نسبة الدهون في الجسم ونزود نسبة العضلات. وعلشان تعرفي إذا كان فعلًا هو ده اللي بيحصل في جسمِك والّا لأ، فأنتِ هتحتاجي إن أنتِ تعملي InBody كل شهر. الInBody ده هيبين لِك نسبة الدهون والعضلات بتتغير إزاي في جسمِك كل شهر. وسابع سبب هو النوم الغير منتظم. قلة النوم بتقلل الحرق بتاع الجسم جدا، وكمان بتأثر على مستوى الهرمونات زي هرمون الجريلين، وده الهرمون المسؤول عن تحفيز الشهية، فده هيخليك تحس بالجوع فترات كبيرة قوي طول ما انت سهران. وكمان هيقلل من هرمون الليبتين في الجسم، وده الهرمون المسؤول عن الشبع. ونتيجة لده فانت طول ما انت قاعدة بالليل انت هتبقي بتنقنقي وعايزة تاكلي حتى لو انت اصلا مش جعانة. حل الموضوع ده ان انت تظبطي نومك وتحاولي على قد ما تقدري ان انت ما تسهريش كتير، وتنامي كل يوم من 6 ل 8 ساعات. واخر سبب معانا النهاردة هو التوتر والضغط العصبي. كل ما التوتر والضغط العصبي بيزيدوا كل ما ده بيزود من افراز هرمون الكورتيزول في الجسم،
وكل ما هرمون الكورتيزول بيزيد ده بيقلل الحرق بتاع الجسم وبيزود الشهية، فبالتالي بيخليكي تاكلي كتير. أنا عارفة إن حل الموضوع ده بيبقى صعب شوية، بس على قد ما تقدري إن انتي ما تاخديش كل حاجة على أعصابك، وتحاولي تخصصي كل يوم وقت يبقى بتاعك ليكي انتي تسترخي فيه، تفصلي تماما. ولو قدرتي إن انتي تلعبي رياضة زي اليوجا دي هتفرق معاكي بطريقة رهيبة في موضوع الستريس ده. وبكده أكون قلت لكم على أشهر 8 أسباب لثبات الوزن وإزاي نتغلب على كل مشكلة منهم. لو الفيديو ده عجبك واستفدتي منه ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للشانل وشير للفيديو مع حد انت عارفة ان هو بتواجهه المشكلة دي، وقولولي في الكومنتس لو في أي مشكلة تانية واجهتكم وإزاي قدرتوا تتغلبوا على المشكلة دي. هبقى مبسوطة قوي ان انا اسمع رأيكم ومشاركتكم، واستنوني في فيديو جديد الأسبوع الجاي.